وسط اجمل منطقة كاينه في مدينة فالنسيا الاسبانيا. بنايات تاريخية في هذه البلاصة اللي واعرين، اجواء اللي خياليه، ومع هذا الماء الجميل اللي بارد. الصراحة اجواء هنا عندهم زوينة بزاف، واعر واعر. الناس يتصوروا. الخوت ما تنساوش التفاعل، like و commentaire يكون زوين، وشاركوا في الصفحة باش ديما يوصلكم الجديد. علاش؟ ان شاء الله غادي نولي نشارك معكم شي فيديوهات كيفاش تجيو لاوروبا بطريقة اللي سالمه، هذه هي اهم حاجة، وباقل تكلفة. يعني خاص ضروري التفاعل باش نقدر نكمل في هذا المحتوى. ان شاء الله المحتوى يكون مفيد لكم. انا ما تيسطوني هاد البنايات، هاد البنايات التاريخية تنتفكر المسلسلات ديال قيامة عثمان، قيامة ارطغرل، الصراحة واعرين واعرين. رغم دابا راه داز تقريبا حوالي اسبوع على راس العام، ولكن رغم ذلك باقي نديرين هاد الديكورات ديال راس العام. نحاولوا نتمشاو شوية باش نشاركوا معكم الاجواء. هما البنايات التاريخية. اجراس ديال الكنيسة. دابا هاد البنايات راه عندهم مئات ديال السنين، هاد البنايات شو كي باقين، علاش مهلين فيهم، تيديروا الترميم ديالهم وكلشي.